هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معي في فيديو جديد. فتح جانكوك لايف. حقول لكم أهم ما جيء في اللايف، يعني أهم شيء تقالوا هو بس فتح لايف وقال قدمت لفترة قصيرة، فترة قصيرة فقط، علي أن أريكم وجهي على الأقل بما أنني حذفت الإنستغرام. وشغل أغنية هندية وقال: هل تعرفون هذه الأغنية؟ لقد استمعت إليها أثناء مشاهدتي فيلم RRR. إنها ممتعة جدًا، لم أسمع هذا من قبل، إنه لا يعمل، لقد تركت هذا للتو. وهو فضل يسمع الأغنية الهندية ويرقص معاها. تكلم عن جهوب وقال: أريد أن أضايق هوبي هيونغ عندما أقابله، دعونا نلقي نظرة على كلمة الأغنية مرة أخرى. كان بيسمع أغنية هوبي. لقد كنت أقوم بالبث لمدة ساعة تقريبا، هل يجب علي أن أنهيه معنا هل البث في هذاك الوقت؟ قال: لم أخطط لقول هذا، ولكن أنا ممتن حقا لأنكم تهتمون بي، لكن عندما أعمل من فضلكم لا تأتوا للبحث عني. لقد صدمت في المرة الأخيرة، كنت ذاهبا إلى المنزل وأصيبت بالصدمة. أنا ممتن لأنك مهتم برؤيته، ولكن لا تفعل ذلك. هناك بعض الخصوصية لبعضنا البعض أو شيء من هذا القبيل حدث بعد وقت طويل. أعلم أنني في حالة سكر ولهذا أقول ذلك، ولكن أنا أيضا إنسان. قال: أنا آتي للبت حين أفكر بالأرمي، عندما أتمرن أتناول وجباتي، ولكن مجيئكم إلى أماكني يعني الشخصية ليس بالأمر جيد لفعله. أقدر رغبتكم برؤيتي، ولكن أنا آسف لأنني إنسان. أعادها للمرة الثانية. وهاد كله بسبب ساسانغ اللي بيطردوه وبيشوف صوره. يعني تصوروا انكم جالسين وشوية تلاقوا فيديو منتشر لكم وانتم يعني مو بموضوع سهل. وسمعنا في اللايف كل أنواع الأغاني الحزينة والسعيدة، كوري، هندي، أجنبي، يعني من كل فن طرب. تاي هيون كان في البث وكتب له: أنت تجعلني أضحك. وقال فضحه، قال: يا رفاق إنه تمل. وقال له: ما زلت لم تستحم. قال له جانكوك: إنه تاي هيونغ هيونغ، أنا أنام دون أن أستحم اليوم. بعدين جانكوك قال إنه حيستلقي ويرتاح بعد الدقائق، وخلى 15 مليون أرمي تنتظر إنه يفيق، وغالبا نام. واللايف تسكر وحده وانحذف بعدين. فالناس اللي بتسأل، هو شركة بما أنها مسؤولة على الويفرز، يمكن للمبرمج الدخول على نظام البيانات تبع الويفرز ويسكر لايف جانكوك. يعني شركة هي غالبا هي اللي سكرته. وممكن جانكوك الظاهر يعني انه بيفتح لايفات يونس الارمي بسبب اخبار التجنيد، ويعني تجنيد جهة وتجنيد جين يعني ورا بعض. وهذا ممكن يعني بيونسهم وبيحب يخليهم سعداء. وهنا ينتهي الفيديو، نلتقي في فيديو جديد. باي باي.